مرحبا بكم اليوم في حلقة جديدة من سلسلة من البحيرة الجميلة. اليوم غنهضروا على فاكهة كنسلكوها بزاف في فصل الشتاء والخريف لأنها مفيدة من أجل تقوية المناعة. اللون ديالها صفر والرائحة ديالها زوينة بزاف. واش عرفتوها؟ غتكونوا عرفتوا علاش من فاكهة كنهضروا عليها، هي فاكهة الحامض اولا الليمون الحامض. دونك هاد الحامض علاش كنستعملوه بزاف في الفصل البارد؟ لانه غني بفيتامين سي فكيقوي لنا المناعه بالاخص في فتره الوباء. كما ان الحامض غني بمضادات الاكسده اللي كنسميهم الفلافونويد فكيعاونوا الكبد على تنقيه الجسم من السموم. ما نساوش بان الحامض هو فاكهه كتحتوي على نسبه قليله جدا من السكريات، وبالتالي فهو فاكهه اللي ممكن نستعملوها في الحميه الا كنا بغينا نقصوا الوزن. لكن قبل ما ندوزو للوصفة غادي نمشيو باش ناخدو بعض المعلومات عن كيفية غرس الحامض في الحديقة. وأول سؤال هو في أي وقت في السنة خاصنا نغرسو الحامض؟ كنغرسو الحامض بين شهر فبراير ومارس من كل سنة. كيقول المثل فاتك الغرس قبل مارس. هذه هي المعنى ديال هاد المثلة، عاد فهمت. ولكن كيفاش كنديرو باش نغرسو شجرة الحامض؟ واش كاينة بذور، واش نقلة؟ واش تقدر تشرح لينا طريقة وتقنية غرس شجر الحامض؟ كنزرعو بذور البيكاراديي وبعد شهر ونص كنحصلو على نبتة صغيرة، وبعد عامين غنديرو عملية تطعيم الكريفاج بالفرنسية. نبداو بإزالة الأوراق من النبتة ونعملو أنتي بالموس في جلد الشجرة، ومن بعد كنوجدو الطعم من النوع اللي اختاريناه وندخلوه في التي اللي وجدناه من قبل، ثم نحزموه بالرافية مزيان باش ما يدخلش الهواء. من بعد عام كتوجد الشجرة اللي بغيناها. إذن هاد التقنية شوية معقدة بان ليا. ما معقدة والو، دابا نوريكم مثال النقلة اللي درناها. هذه هي الشجرة اللي قدامي، من هاد النقطة إلى الأسفل هي غصن ديال شجرة البيكارادي، وهذه نقطة القام، ومن هاد النقطة إلى الفوق هو غصن شجرة الحامض البلدي اللي بغيناه. واخا فهمت دابا بابا، ولكن الا ما فهمتوش مشاهدينا ممكن تخليو لينا الاسئله في التعليق اسفل الفيديو. السؤال الاخير هو شحال ديال الوقت خاصنا نتسناو باش شجره الحامض تعطي الثمار ديالها؟ إن شاء الله بعد 7 سنين كتبدا الشجرة تعطي الثمار على طول العام. واو، 7 سنين مده طويله، خاصنا شويه ديال الصبر. ماشي بزاف، عندنا 4 سنين في المشتل و3 سنين بعد الغرس. عاد فهمت دابا علاش المده طويله. ديما كتعطينا معلومات مفيده، شكرا بابا. لان بزاف ديال المتابعين طلبوا مني وصفه ديال شي عصير اللي كتقوي المناعه، لهذا غادي نقترح عليكم عصير الحامض بالنعناع، فبقاو معايا. بالنسبه للمقادير غنحتاجو الحامضه، غنحتاجو كذلك الحبه من الكيوي، غنحتاجو الحفنه صغيره ديال النعناع، 2 كيسان ديال الماء عادي الحراره. بالنسبه للناس اللي ما كيقدروش على المذاق الحامض يقدروا يزيدوا معلقه كبيره ديال العسل الحر. دونك قطعنا الحامض ديالنا الكيوي وغادي نديروهم دابا في الخلاط الكهربائي مع الماء قلنا عادي الحراره. اذا كما قلت قبيله، بالنسبه للناس اللي ما كيقدروش على المذاق ديال الحموضه يديروا معلقه كبيره ديال العسل، في الكاس. دونك ها هو العصير ديالنا حصلنا عليه. بغيت نشير لواحد النقطه مهمه، وهي ان الوصفات اللي كنعطيه هي سهله في التطبيق، بالاخص صحيه وملائمه بالنسبه للناس اللي كيتبعوا ريجيم من اجل انقاص الوزن. بالاضافه الى ان هذا العصير هو مفيد للمناعه، اذا غادي يعاوننا بزاف بالاخص في مرحله الوباء. اذا نخلطوا العسل مع العصير باش يذوب وتناولوه مباشره. خاص دائما بالنسبه للعصير يتناول مباشره من بعد الطحن باش ما يفقدش الفوائد ديالو.
ديما كنقول للمرضى ديالي بانهم باش يحليو العصير الى جاهم السوس يستعملوا العسل ويبعدوا على السكر الابيض لان عنده اضرار كثيره على الصحه. اذا هذه هي النتيجه النهائيه ديال العصير الحامض بالنعناع. هذا العصير منعش جدا، كتحس بالحيويه والنشاط ملي كتشربه. من الاحسن نتناولوه من مورا الفطور، حيت بزاف الناس كيسولوني شنو هي الاوقات اللي ناخذ فيها العصير. من الاحسن من بعد الفطور، من الاحسن تفادي عصير الحامض قبل الفطور لانه يقدر يسبب عند بعض الناس حرقه المعده او حموضه. اذا بالصحه والراحه. بابا واش ذوق معايا؟ جا مزيان. الى عجباتكم وصفه عصير الحامض بالنعناع جربوا الوصفه وخليوا لي تعليق في اسفل الفيديو. ما تنسوش تابوناو في لاشين وفعلوا الجرس باش توصلوا بالجديد.